السلام عليكم شبيبة زينة، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشت البراري، توحشت les randonnées، la nature منا، الحمد لله خاوتي. المهم شبيبة زينة، اليوم عندي جولة لواحد ال waterfall، شلال جاي في الحدود تاع ولاية البوليدة وولاية المدية، واسمو شلالات تيقسمت خاوتي. روعة، surtout اليوم هادي لقيتو معمر وحدة تشبيكاس دوري خاوتي في خاطركم. ان شاء الله بوك نلحقولو الشلال هذا تاع تاقسمت. جيت له عنده 10 شهور من اللي جيت، وجيتو العام اللي فات فيه معي، دوكا رانا فيه مارس. المهم خاوتي اليوم جيت نسولاجي الاخر، لا جيت نسولاجي حال راهو شباب sunny day، ان شاء الله نلحقولو فيها خير ان شاء الله. نخاف الكلاب. خوتي الطبيعة كاش كيما الطبيعة خوتي، نحس روحي مرتاح، مبقاش بزاف دوكا خوتي. دوكا نحبس شوية نفطر بعدا نلحق ان شاء الله نلقاه معمر نضربها بعوم. ال circuit هذا بزاف خلوي تاع randonnée في القاصح. شوفوا كنا من هيك جينا هكذا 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 هكذا، دوكاني هنايا. ذو خاوتي موطوات تكون تمشي في الجبل حتى تلقاهم، parce que كاين الناس يجوا لهنايا يفيزيتي وكاع. روعة خاوتي. نحكي لكم على la passion، ال passion نتاعي ال hiking، la randonnée، من اللي بديت نديرها حتى لدوكا خاوتي. شغل خاوتي العفسة الاولى من اللي نهار وليت ندير les randonnées، عندي هكداك 3 سنين وانا ندير les randonnées. شوفوا خاوتي كي توليو تمشيو هكدايا ما توليوش تعياو، ما توليوش صح تعياو خاوتي. شغل مليح الانسان اللي يكون فنيان هكذا مليح له les randonnées، يولي كل خطره كما يقولوا يقدر يتحمل يريزيستي باش يقدر يمشي بزاف. والعفسه المليحه كاع ال breath، التنفس خاوتي، تولي تنفس مليح surtout في la nature. شنو خاوتي بدات تصيف الحالة، لا غير سخانه، جو ربيعي. راكم تشوفوا هاد الوقت هذا يا خاوتي تاع سياحة جبلية تاع waterfalls وكاع غير شلالات. متعه خاوتي ال hiking، enjoy your life. ظاهر خلوية البلاصة هادي خاوتي، malgré حالة خاوتي كاين les poubelles، الناس الله يهديهم يخليو les poubelles نتاوعهم. هباك نتقلق انا من داك شبيبة، فيها خير ان شاء الله. خلوية خاوتي، واو. شحال شابه. نفطر هنايا، نجبد الساندويتش ديالي ونفطرو. خاوتي انا نحب ماكله تاع الدار، الماكلة تاع الدار. شبيبة زينة قاعدة في la nature، راني نتشمس دوكا تيك خاوتي. درت قيلولة خاوتي، بوراك هادي بوراك نسيتها باش نفطر بيها، نسيتها خاوتي، شريتها من la ville تاع بومدفع خاوتي. بسم الله. لا غير بنة خاوتي، بنينة هايلة. نقية هاد البلاصة اللي راني قاعد فيها خاوتي، ما فيها والو غير الحشيش. ليك شبيبة زينة، salle de bain في الطبيعة. شبيبة زينة، أنا لحقنا الشلال تاع قسمت. كاين عفسة la différence بين هاد العام والعام اللي فات في هاد الواد. هاد العام ما صبتش بزاف شتا، تسمى ماهوش معمر كيما العام اللي فات. ها شبيبة زينة أو الشلال، واحد النسمة، تعرفوا النسمة هذاك اللي هو خفيف هذا، روعة خوتي. ضربوها بتدويشة خوتي. الله أكبر. سينما خاوتي، سينما. نعمه هاد البلاصة خاوتي، يا والله غير نعمه. خاوتي بلاصة سينما خاوتي، هذا هو الخلوي تاعي خاوتي. انا هما هاد البلايص اللي نحب نجي ليهم، كل واحد والبلايص اللي قراب لقلبو. انا الطبيعة خاوتي، نموت على الطبيعة الشبيبة. روعه خاوتي. خليكم تسمعوا شوية خاوتي. شبيبة زينة، بدا يبرد الحال، لبست ال bonnet، نعاود نقلع على الدار. شبيبة زينة، وانا واش نقول لكم، فيديو خفيف ظريف هكذا باش نعاود نولي اليوتيوب، parce que ما رانيش نبارطاجي بزاف des vidéos because of my studies، عندي الباك. انا واش نقول لكم خاوتي، abonnez ورانا ملاح، ويعطيكم الصحة وتهلاو في رواحكم، ويا السلام عليكم.